وقتاش حنايا بنات الاسلام، بنات المسلمين يلبسوا هذيك الطريقة ولا هذيك اللبسه ميني؟ دخلت قبيلة شحال من live يتكلم على خونا بولحيه. انا نقول البارح ايوب. تحنا عليه، البارح تكلمنا لا. عليه. لا، اسمح لي، انا ما دخلتش معاكم. ما نسموهش بولحيه، نسموه ايوب. حتى في اسرائيل مربين الحية. انا حتى في والله اسرائيل لما ولا تدخل ولا الفلسطينيين ولا ما تمدوش المثال باللحيه، ما تمدوش المثال بالناس اللي تلبس القميص. ما هوش اللي يلبس قميص انه يروح للجمعة ويصلي كل الاوقات في وقتها، non. خونا ايوب ابتلاه ربي بمصيبه، ان شاء الله ربي يطلق سراحه. غلط في كلمة قالها، كلمة تاع طفله صغيرة دعايره عاهره. غلط يعني صراحة غلط، بصح التهويل الاعلامي ال virtuel، ماشي الاعلامي، يعني كي نقول سمعي البصري ال virtuel هو اللي خلى انه القضية نتاعو تكبر وتولي. اذا نتكلموا على سلسبيل اللي ماتت، قتلها، اغتصبوها في الطفلة في عمر 6 سنين، تعرفوها تاع زيرالدا سلسبيل. شحال من ضحيه، وين راهي القضايا هذه اليوم من قضية اخونا ايوب اللي قال كلمة عاهره؟ هو غلط في كلمة عاهره. كون قال لابسه كميني ولابسه كذا بالك كانت تجوز عادي. كريم يا كريم يا كريم يا كريم. نعم. يا كريم، ما أتفضل. عندهاش عندها واحد 10 ايام مر عليا فيديو اسلاك امنية وشرطه يسبوا في ذات الجلاله ويسبوا بالام. هل من جهة تحركت؟ شفنا دركي ضرب يا دركي لطيف. ضرب بائع المحاجب، ضرب له الطابله برجليه وسبوا. عندها تحركوا. 3 سنين هذه خويا، اسمح لي. لا، لا. باش ما ندخلوش في الامور، عندها 3 سنين. لا لا لا، كريم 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 يا اخي، هاك ولا؟ عندك الحق، oui، tu as raison. انا شفت دركي ضرب طابله تاع واحد برجليه يبيع في المحاجب. في جيجل، في وسبوا في جيجل. ذات الجلالة. في 2 ans هكذاك. عندها 30. مش التهويل الاعلامي ال virtuel، راحوا غير بولحيه. ما شوف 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 يا كريم يا من اللي داير كريم. اللحية؟ هؤلاء شوف من اللي هؤلاء داير اللحية. هؤلاء، لحظة. تفضل، لحظة اسمح لي. كريم لو سمحت، اسمع حبيبي، هؤلاء اللي راهم خرجوا وهولوا وكبروا هذا الشيء، ما عرفش كل يقف خلفهم، من يقف خلفهم؟ سعيد شنقريحه. توجه تاع سعيد شنقريحه معروف. خليك معنا مهبول. عليكم. ولا غير لا تخليني 30 ثانية برك الاخ الرمز، دقيقة برك باش ما تروحليش الفكره. لا، من المهبول. اسمح لي خويا مهبول، اسمح لي خويا، اسمح لي خويا مهبول، ربي يحفظك خويا. باش تفيق بلي عندهم des programmes يخدموا عليهم، نعطيك مثال واحد. تشفالو هذاك تاع الصحراء اللي راح البلاد قبايل وبدا يهضر، بدا يقول لهم يا ودي نسا ماهيش مسطوره وكدايا. شوف الفيديو هذيك دار التهويل، موراها خرجت لويزا حنون قالت لهم لازم يتخذوا اجراءات في الامر هذه تاع الناس اللي تطلع وتبدا تفتي. ومن بعد يخرجوا لك sujet تاني تاع الدين، ومن بعد زادوا خرجوا هدايا. تفيق باللي c'était programmé، راهم دي عندهم un programme يمشوه لك un petit moment ومن بعد يدوا لك واحد للحبس باش يلتيو كاع يتيك الناس يديروه sujet. وكما كان الحال اليامات هادوما الناس كاع يتيك تهضر على الاخ هدايا. ودوك نزيدو سمانه، شوف ما عندهاش بزاف زادوا دوروها على القبايل، ولات القبايل والعرب والامازيغ والشاويه وهادي. شوف c'est des mises à jour، c'est des mises à jour راهم يديروهم. طاهر العيداء هذيك كانوا حابين يديروها باش تاع اخينا هذا تاع البليده تاع ايوب كما قال الاخ كريم، لكن كشفت السوء تاعهم. كان تشوف انت ديدين كلاش، طراب كينغ، فنانين ماشي فنانين، عافينين عافينين بلغه اصح، يشجعوا على تعاطي المخدرات، سبوا الشتم، ترويج للمخدرات، العنف، ولا جهة قضائية تحركت. ما سمعناش.